يكتشف الغامض والمثير، يستنتج بالعقل الكثير. كونان الرجل الصغير يسعى دائما. المحقق كونان يبدو واثقا، يعمل جاهدا، لا يخشى المحن. كونان كونان أسرع فالزمن يجري. يا كونان كونان هيا يا كونان. المحقق كونان يبدو واثقا، يعمل جاهدا، لا يخشى المحن. المحقق كونان. ومرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من جو تونسي by سكارابي. اش قالك فيها هذا؟ رغم تحطني كل حلقة صوتي يتقال. كل حلقة انت تجي وناشط. كل حلقة لهنا les invités سامحونا باش يقعدوا. شوفوا الغامض والمثير كونان. هذا يوتيوب ومنا شنيا انستغرام كنتي هذاك سقف مونتاج فماش. فهمت. يزلع فينا في ال chaîne نتاعو normal عادي نقبلها. اذا ما حذفش ال chaîne نتاعي تنقول لك كيفاش. OK هاك معاك. السلام عليكم. ميرسي. خليك bisous.